нахуй, поехали. Любовь, макароны, помидоры, огурцы, я тебя люблю, а ты отсоси. Любовь, макароны, помидоры, огурцы, я тебя люблю, а ты отсоси. Я очень люблю. هانتوما شتو تمارة كي كدوز. هشام شوف هنا جاوب عليك. شي تمارة نيت ما هانتوما خدامين في التفاح لبس التريكو الصوف وجاني الصهد الموت الصهد. المهم تنعاود لكم على هاد ليستوار مشتاق. خصني فيديو بوحدو باش نعاود لكم على هاد ليستوار اللي دزت بها، هاد التجربه اللي دزت بها. هانتوما كما كتشوفوا تراكتور. رشيد احنا في تراكتور. المهم هانتوما شوفوا الاجواء صافي شكا تمشكل. كتشوفوا دابا راه قرابين للدار في طريق عودتنا الى تدارت. المهم عرفتي دوزت هذا النهار يعني اكفس 24 ساعه في حياتي دوزت هذا النهار. عرفتي الموج وغادي نقول لكم نيت شي تفاصيل. المهم شي تفاصيل مازال غادي تعرفوها. المهم نديرها لكم في البلوغ غادي تعرفوا شنو هي القصه ديالي وكيفاش دوزت هذا النهار. المهم ندير لكم فلوغ وكذا راكم غادي تشوفوا الجديد. هانتوما كما كتشوفوا اليوم نهار اليوم الثاني ديالي هنايا في الخدمه، مي في واحد الضيعه واحده اخرى ديال التفاح. المهم الحمد لله خدامين مزيان، الجني ديال التفاح وكذا الامور دايزه بخير. عرفتوا ما كاينش الغدا وما جبناش الغدا ديالنا، هو ما عطاناش الباترون، ما عطاناش الغدا. عرفتي اش كان عطانا الخبزه، كنضربوها الخبز حافي يعني من هنا من جوج حتى لوحده وفي جوج ثاني يعني مع الجوج غادي نبداو عاوتاني الخدمه حتى للخمسه واقيلا جديده كنظن. هانتوما شوفوا ضيعه جديده هادي. المهم خدامين وحده دقه ماكشي الكوربات الهاه وماك الكوربات الهاه وداك التخربيق كلشي الهاه. المهم وتمارة المعلم تمارة اخي تمارة واني معلاش سبقت يلا. المهم راني نكمل الغدا ديالي. المهم نتغدى، المهم نمشي عند الاخوت الهيهات غادي نصورهم الا بغاو. المهم ندير لكم نشوفوا الاخوت كياكلوا وكذا راكم عارفين. المهم بيس ليكم. انا كنحيد التفاح والمعلم كاع بزاف طلع الاخران نيت على الدم تعصب علينا بزاف. شجرة والله إلا فوق الشجرة بالرب
اللي كان جنين التفاح فوق الشجرة. ما نتوما شفتو إلا كان جنين التفاح على فوق الشجرة. بيس ليكم يتوب عليكم. خصني نمشي للقهوة عاوتاني نهز طريق دخل فاش تكمل الفيديو كتصور. وصلنا خصني ندير التتمه ديال فهمت انتما في طريقنا الى Guys, friends, all people who watched me right now, don't forget to subscribe if you are new on my channel YouTube and put like to video if you like it. Just make the channel get more better. Thank you for watching. See you all the next chance. ciao.